هذا. يكون عنده طاقات وايد، عرفت؟ عنده 10 ولا 8. عثمان. قاعد تشوفني؟ ايه، قدروا لك. انا قاعد ينزلهم قاعدين. تكفى، اثنين، شو اسوي فيهم؟ آه. والله حرام، هذاك الحيوان بطيت وجهه بطه انا. هذول راحوا هناك، راحوا اخر شيء. توقع يصيدون يا عثمان؟ الله العالم. اوه، رديت حق هذا مرة ثانية ولا واحد ثاني؟ واحد ثاني. Yo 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 yo، جايين اللي ركض. قاعد يدوروني ورا الاشياء. اشوف اني ما رحت هناك، كنت بروح هناك كان صادوني والله. ها. لا، قاعد اطق X بدون ما اطق دائرة. اخ يا الغباء، لا يا الغباء. والله اذا بدل ما اطق دائرة طقيت X. وين قاعد تشتغل الموسيقى؟ قاعد يطقون منو هذول؟ انت قاعد هني وخلي اللعبة لين باكر، شوف يطفون اللعبة، اتوقع يطلعون يقولون هذا مقلج الحيوان. قاعد اسمع صوت موسيقى انا. شوف، في واحد فيهم كنا قاعد ينطق. عثمان، شوف ايش سويت؟ شلت هذا، شلت ال axe بعد. ايه، الموسيقى حيل نار، تخرع يا معود. والله شوف وايد فضيحة فشلتها. إذا قربوا حطيت ال axe. آه. اتوقع مبطة كبدهم وهم قاعد يدورون. ايه، اشكاره. حبيبي، الاستراتيجية السنعة هذه. الحين بيصير بالليل والاحمر يبين من ورا. اي ولاك قوي، خذ خرا. سلاح؟ هو عنده lag الحيوان قوي. ولا شنو هذا ما قاعد يتدمج؟ اي، لانه lag، مع انه يبين ان انا اللي طاقه. كفو كفو كفو. هذا لو وقفوا ما قاعد يتحركون. Connection error. لا لعنت خير خيره. اتوقع طشر طاقاته كلها. مع الام النت زبالة. عثمان ابي شرح، هم الحين وين راحوا؟ هم طلعوا من ال game. صعد وراهم، صعدوا فوق. الدوك راح اكمل القصة. كذاب، لا نزلوا تحت هناك سيده. سووا invade يمكن تي وياي. هذا اخر invade عندي. Connection error عيدان، النت عندي زبالة. سكر ال shutter؟ شوف. لا. بطل ال shutter. اوه لا قاعد يتحركون تصدق؟ لا الحيوانات اكثر من مرة يعني يجي عليه ال hit الحيوان. اوه راحوا هناك سيده سيده. بس يبين عندهم ان invader موجود صح؟ بس لحظة، انا الحين لما نخش هني، لما نيجي هني ويطق lock on، يسوي علي lock on؟ المفروض. ويه راح يصيدني كذي. اكيد راح يصيدني، راح تقعد تشيله متى؟ لا جايين عثمان. اغلب ضحكني تكبر. جايين عثمان، يوم قاعد يصعدون، يو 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 يو. سلم بيدر الحيوان اللي داش قاعد. كان الحين قاعد يركضون. قاعد اشوفهم بالخريطة فوق بال compass. قلبي قاعد يعورني من الخوف. اخ القشعريرة القشعريرة. هم الحين بطة كلبهم الشلم فيدر هذا اللي كاو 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 عثمان. كاو كاو دشوا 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 داخل دشوا داخل. اي والله دشوا داخل عثمان. اقوى invader بالتاريخ. دشوا داخل. يصعدون؟ ظاهر. تقريبا صعد معاهم. صعد معاهم. صعدوا صعدوا. صعد وياهم. صعد وياهم. صعدوا والله. لا بشوف اخرتها شنو. خسي ترى باخذ موسوعة جينيس بأطول invader قاعد بالتاريخ. اي والله لحظة صح، انا معناته انا مسخرة، invader لوني احمر ومنخش. لو رحت الحمام دقيقة رديت. كذاب. كفو والله. هذول صعدوا يتمشون فوق. سو كعبانهم connection lost. صعد لهم صعد لهم الحين. لا خليني اشوف اخرتها بشوف شو يسوون. صعد لهم قول لهم يلا surprise. يا رجعوا قاعدين ينطقون قاعدين ينطقون. موسيقى طلعت وما ادري شنو. قاعدين ينطقون. روح دش افزع مع الوحوش. فرصتك. راحت الموسيقى. يا معود الاثنين ومفولين واسلحه. لا تقول لي اللي فوق بيأذونهم. قاعد يموت واحد، قاعد يموت. قاعد يموت. تكفى موت. شي يذبحه وحش. تكفى موت. شي وحش من اللعبة يذبحه. والله اذا اضحك ضحك اذا ال boss ذبحهم وانا اللي افوز واخذ rune. واخذ rune. تاخذ ال rune وانت قاعد هني. لا حبيبي مو بس من خيش، مدخل السيف خاشه بخباتي. يعني حتى مو ماسك، داش عليهم بس بدرع. اكيد في واحد فيهم يموت بالغلط، يطيح بالغلط. صدق انا عبالي ال invade بس مكان الدائرة. دش مع الوحوش، شو اقول لك؟ يعني دور boss قاعد معاه، يعني شفت ال boss هذاك اللي قبل الرئيس؟ ايه. الاحمر ال invader الثاني اللي كان player. ايه. روح اقعد معاه. عرفت؟ ما يطقني هذاك؟ لا سي صاحبك، كل الوحوش ربعك. كذاب. ايه فروح اقعد معاه، عرفت؟ اذا دشوا عنده تلعب خيرهم انت معاه. كيف؟ توني استوعب. لو قايل لي قبل شوي لما كانوا الصوب الثاني، الحين هم راحوا هناك فوق يصيدوني. قاعد ينطقون قاعد ينطقون. اطلع لهم. صعد لهم شنو؟ ولا خايف منك؟ خايف منك. طبعا الحين قصتك، بس المشكلة دشيت على واحد. انت دشيت على واحد ولا علي انا؟ المتوحش. يعني الوحوش ما يطقوني ها؟ لا. ما اقدر اصعد. والله ثلاثة عيدان علي. يا ربع آسف يا ربع. قاعد اسمع اصواتهم. اخترعت. لا! error يقول لي ليش؟ ما يصير. يقول لي error. طلعني يا عثمان. ايه شوف جبت لهم الوحوش الحاشا الحيوانات. كذاب. ايه رحت هني اسحبهم بلين هذاك المليق اللي اخر واحد عرفته؟ ايه صدق ذكي؟ ترى اسويها اتوقع انك ما تحركت. لا ما له شغل. تحركت وصعدت. الحيوانات شفتهم اثنين لاحقيني وواحد ماسك هذا لانس الصيف عشان لا اصعد. كذاب. الحيوانات شوف يوم شافوني رحت هني انحاشوا. تسوي sneak peek. هذا شنو الظهر مأفك. ايه مأفك هذا. ذبحه ذبحه ذبحه. خذ لك ال free kill حبيبي. يطلع هو ال host. حالاته بس لا، دام انه ما فزت معناته دير بالك لا تطيح. وين؟ هاي يطلعون هم الحيوانات فوق قاعدين على الاساطير. قاعد يطقون صدق؟ اوي بطل كلب شلون ندش مع بعض؟ هاي صعدنا بخرعة شو على الوحوش. بس لا يكونوا ناطرين على الباب عشان يلعنوا خيري. اي والله عند الباب الحيوانات اثنيناتهم شفتهم؟ ايه بسرعة بسرعة انزل بالدري، انزل بالماكينة هذيك. طقهم تو شوف الاسانسير. طق الاسانسير واصعد مرة ثانية. امس شفت اثنين داشين مع بعض، شلون؟ اخ لا يضحكون. اخ كل الذين قاعدين منخشين فوق؟ اي ناطرين عند الباب، توقعت هذا. عثمان تكفى، شوف شلون ندش مع بعض. اخ ما ادري والله، الحيوانات والله كلاب ضحكوني. الحين multiplayer شلون بندش مع بعض احنا multiplayer؟ دراني والله قهر، هذاك اللي شقيت وجهه صار connection error. هذا خوش مكان ترى حق شو اسمه، ايش جوجل او يوتيوب، دشيت ودورت ما في. ابي لو مرة واحدة ادش القى واحد بس، واحد بواحد، ما ادش يطلعون اثنين قاعد يلعبون مع بعض. ولا ثلاثة. شفتم عثمان؟ انت مساع؟ ثلاثة انا تو حقطوني. شلون ثلاثة؟ شلون؟ بس خلاص يبي له sleeping sleep. الصراحة تعبت. اخ والله دخت. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دقيقة، اذا ما دش invade بسكر اللعبة خلاص. شلون سحبوك invade؟ ولا مشيت صعد واحد. ايه يلا عثمان تبي شيء؟ لا سلامتك. مرة ان شاء الله. انا بعد شوي خلنا نروح انام. يلا see you see you. عطنا النهاية الجبارة. الحين بسويها. مشيت عنهم. يعطيكم العافية أصدقائي، والله دخت ودي أكمل بس دخت كلش كلش كلش. بس وناسة اليوم والله، وحتى أمس على قولتهم كله Elden Ring، شيء مو طبيعي. فإن شاء الله إن شاء الله نشوفكم باكر ونكمل Elden Ring. شو اسمه دائخ جدا. سكر هذا، الله يعفسني. ان شاء الله نشوفكم قريبا. في update ات ان شاء الله قريبه، قاعد اسوي redesign حق شو اسمه Twitch. ان شاء الله الفترة القريبة راح اضبطها، وان شاء الله هذه على قولتهم الوش الجديد ان شاء الله. فحيل انا متحمس، فان شاء الله نشوفكم هال كم يوم ونشوف علق برنامج. المهم عشان نكمل وهالسوالف هذه، ومتحمس اشوف ردة فعلكم حق التجديد. ويلا اصدقائي يعطيكم العافية، ونشوفكم ان شاء الله tomorrow. ان شاء الله ما يعلق بعد، لأنه صار وايد يعلق.